ما في الوجود ولا في الكون من أهد إلا فقير للفضل الواحد الأحد، معولون على إحسانه فقراء لفضل فضاله، يا نعم من صمدي. سبحان من خلق الأكوان من عدم وعمها منه بالإفضال والمدد، تبارك الله لا تحصى مهامده وليس تنصر في حد ولا عدد. الله الله ربي لا شريك له، الله الله معبودي وملتحدي، الله الله لا أبغي به بدلا، الله الله مقصودي ومعتمدي، الله الله لا أحصي ثناه ولا أرجو سواه لكشف الضر والشدد، الله الله أدعوه وأسأله، الله الله مأمولي ومستندي. يا فرد يا حي يا قيوم يا ملكا يا أولا أزلي يا آخرا أبدي، أنت الغني عن الأمثال والشركاء، أنت المقدس عن زوج وعن ولدي، أنت الغياث لمن ضاقت مذاهبه ومن ألم به خطب من النكد، أنت الغريب المجيب المستغاث به، وأنت يا رب للراجين بالرصد. أرجوك تغفر لي، أرجوك ترحمني، أرجوك تذهب ما عندي من الأودي، أرجوك تهديني، أرجوك ترشدني لما هو الحق في فعلي ومعتقدي، أرجوك تكفيني، أرجوك تغنيني بفضلك الله يا ركني ويا سندي، أرجوك تنظرني، أرجوك تنصرني، أرجوك تصلح لي قلبي مع جسدي، أرجوك تعصمني، أرجوك تحفظني يا رب من شر ذي بغي وذي حسدي، أرجوك تحييني، أرجوك تغبضني على البصيرة والإحسان والرشد، أرجوك تكرمني، أرجوك ترفعني، أرجوك تسكنني في جنة الخلد، مع الغرابة والأحباب تشملنا بالفضل والجود في الدنيا ويوم غدي. وجهت وجهي إليك الله مغتغرا لنيل معروفك الجاري بلا أمدي، ولا برحت أمد الكف مبتهلا إليك في حالي الإملاق والرغد، ولا برحت أمد الكف مبتهلا إليك في حالي الإملاق والرغد، وقائلا بافتقار لا يفارقني، يا سيدي يا كريم الوجه خذ بيدي، والحمد لله رب العالمين.